انا غيهرب ليا مع هذا الماتش ال retour، ما عرفتش اختي شكون اللي رابح شكون اللي خاسر. كندخل اختي للجزيرة كتبان لي ايران اللي رابحه، كندخل اختي الفوكس نيوز كتبان لي امريكا رابحه ولكن ايران خاسر، كندخل اختي العربية كتبان لي هذيك تركيا اللي رابحه وديك لبنان راه خاسرة، ولكن اللي معاوناها هي فرنسا اللي هي رابحه، اللي خاسرة مع من؟ مع اسرائيل اللي هي خاسرة حيت دارت معاها match retour، ولكن الاخرى خسراتها في الماتش الاول والاخرى ربحاتها في الماتش الثاني. دوزي اختي عند مريض المخوار تما كتبغي تفرجي فيهم تشوفي شنو واقع، كيبان لك واحد سبعة ديال ناطحات السحاب طاح، ولكن دوك المؤثرين والمؤثرات عايشين الحياة وما كاين على الطوموبيلات والدوران وما كاين على الشهيوات ورمضان كريم. كدوزي عند صحاب الفول والطعميه شبعانين شطح ورديح، ما كاين على الفول والطعميه احسن من اللي عنده قاعدة امريكية. كدوزي عند العيشوريه هذيك الغوفيج اللوفيج، فيما كتبان لها شي ثقافة كدير لها الطرق كتخشيها في جيبها. هاد العام عطينا السرقة الموصوفه، في منك يا طواجن وش منك يا كساكس وش منك يا بسطيلات وش منك يا قفاطن. ودوز عاوتاني لتونس تضرب واحد الصنداله ديال تونس، وتمشي للعراق تهز لهم داك الديكور تاع العراق، وتهبط لسوريا تهز لهم الجب. المهم عرفتي كتلبق وعايشة الحياة. كدوزي عند ولاد الحاج كتلقاي ولادو خارجين الزنقة كيغوتو يهتفون هذا عار هذا عار ايران في خطر. ناضوا قال لك الكسابه، قال لك حكا ما حكا وجدوا راسكم، واخا هي الحرب كاينه في الشرق الاوسط ولكن غيغلى عليكم الحولي. كتدخلي مواقع التواصل الاجتماعي كتلقاي شي وحدين دايرين المواقع ودايرين شي باجات وبداو كيهاجموا وهبي اللي يلاه جا، قال لك حكا ما حكا راس l'avocat كان حسن منه، وهما نيت اللي كانوا يقولوا حكا راس l'avocat ارحل. وفهمت سطا عايشه البحرية بقعاتنا ديدو، هذيك باقا ما دارت والو، كل مرة تقول لك حكا قول السلقوط يحبس ولا راه ما غيعجبوش الحال غنوريه الوجه الثاني. ناض السلقوط قال لها كاع وجوه اللي كتوريني ما كنحملهمش، وانا اللي بان ليا رابح من هادشي كامل راه هو مول المازوط، واللي خاسر راه حنا. وسيروا دوزو بخير وعواشركم مبروكه.